بخصوص المتابعين الجداد منورين، بس انه عم تحكموا علي بقصص وانتم لسه ما بتعرفوني. يعني امبارح على موضوع جيجي لما كنا بالتاكسي، جيجي من حالها صارت تحكي لي، عرفتوا؟ فانا اخذتها بطريقة فكاهيه، صرت اسالها، ولا انا ما عندي هي القصص ولا عندي هي الحركات. واللي بتابعني اكثر بيعرفني اكثر، يعني لا بطلع عند حدا ولا بشوف حدا ولا عندي نقل حكي ولا مو بهالاجواء ابدا. يعني الحكي النسوان شيء وانا مع طرف تاني شيء تاني، يعني ما بعرف كيف بدي اشرح لكم اياها، بس بالمختصر ما الي بهالاجواء. حسستوني انه انا عم بعلم بنتي على شيء او الحكي للكل موجه. وبخصوص انه عم تسالوني وين بدر، وكثير ناس ما بتعرف شو صاير وشافوا انه انا غبت فترة شهرين وكذا، اليوم بس هيك خلوني لانه الموضوع بده قعدة صراحة. حنزل لكم box اسئلة، حنزل لكم box اسئلة وجاوبكم على كل الاسئلة اللي عم تسالوني اياها.